Bonjour à tous ou bien bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous regardez cette vidéo. J'espère que tout va bien pour vous. La vidéo elle est un peu spéciale, ce n'est pas un cours, ما غاديش نقريكم اليوم شي حاجه ولكن غادي نهضروا على واحد لا كيسيون اللي كتوصلني بزاف منكم كيصيفطوا ليا في لي ميساج بريفي اولا في لي كومونتير شنو هما لي تيم اللي كيتحطوا افيك تيل او تيل رومان. دونك لي زيليف باغيين يعرفوا شنو هما لي تيم اللي كيتحطوا مع لا بوط ا ميرفي مع انتيغون ومع لو ديرنيي جور دان كونداني. ما يمكنليش نبقى نجاوب كل واحد دو فاصون انديفيدويل. جو بريفير تكون لا ريبونس كومون، تكون اون سول ريبونس بور تو الموند سو فورم دو فيديو، غادي تكون بلو فاسيل. كوم سا غادي نعطيكم لا ليست دي سوجي اي او ميم طون غادي نشرح لكم تقريبا كل سوجي كيفاش خاصو يتخدم وشنو هو لو بلان الافضل باش نخدموه. دونك دون سيت بروميير فيديو غادي نشوفوا لي تيم اللي كيتحطوا افيك لو رومان دو لا بوîte à merveille. لو بروميير تيم اللي غادي نهضروا عليه اليوم هو لا solitude. Donc la solitude, comme vous le savez, Sidi Mohamed est solitaire, il est seul, il n'a pas d'amis. كيقول لنا ما عندوش اصدقاء، عايش بوحدو، ما عندوش خوتو. Il se sent toujours seul et ses seuls amis الاصدقاء الوحيدين ديالو هما لي زوبجي هيتيروكليت دو لا بوîte à merveille. دونك دائما فاش كيحس بهذيك الوحده كيلجا لي زوبجي ديال لا بوîte à merveille باش يلعب بهم، باش يدخل في هذاك العالم الخيالي والعالم الافتراضي ديالو pour rentrer dans son monde imaginaire. دونك هنا لا solitude c'est un thème dominant. فاش كنقولوا ان thème dominant c'est un thème اللي طاغي في القصه كامله ويقدر يكون احتمال كبير باش يحط لو سوجي دو لا برودكسيون écrite على لا solitude. بحال اللي كنقول لكم دائما لو سوجي دو برودكسيون écrite دائما عنده علاقه بلو تكست اللي عطاوني في الامتحان. الا مثلا هذاك لو تكست اللي عندي ليكستري اللي عطاوني في الامتحان فيه لا solitude، كاين احتمال باش لا برودكسيون écrite تكون فيها لا solitude. ان اوتر اكزامبل، الا كان هذاك ليكستري كيهضر مثلا على لا فيزيت دو سيدي علي بوغالب، كاين احتمال باش لا برودكسيون écrite تكون كتهضر على لي سان، لي مارابو، لي سانكتوير، على لا سوبرستيسيون اون جينيرال. دونك دائما ديروا في بالكم كو لا برودكسيون écrite كيكون عندها علاقه بالاكستري دو ليكزامان. Presque toujours, on a 99% de chances que la production écrite, le thème de la production écrite soit le même que dans l'extrait. غادي نشوفوا دابا ان اوتر اكزامبل اللي هو لا سوبرستيسيون. يلاه ذكرناها دابا حتى هي سي ان تيم كي دومينون دون ليستوار، حيت دائما كنرجعوا لا سوبرستيسيون. شنو هي لا سوبرستيسيون؟ هي المعتقدات الخاطئه، الناس اللي كيامنوا بالخرافات بالشعوذه، الناس اللي كيامنوا بالعين، حتى هي سا رونتر دون لا سوبرستيسيون. دونك سي ان تيم كي دومينون دون ليستوار. بوركوا؟ باسكو لا مامون دو سيدي محمد croit beaucoup aux superstitions. C'est une femme qui visite les marabouts et les sanctuaires. كتمشي عند لو فويون، هما ساكنين في واحد لا ميزون اللي كتسمى لا ميزون دو لا شوافه دو لا فويونت لاله كنزه. دونك هذيك الدار الشوافه معروفه بدار الشوافه باسكو اون فويونت ابيت دون سيت ميزون. كنشوفوا دون ليستوار كو لي تيم اللي كنهضروا عليهم وكنعاودوا عندهم علاقه ب لا سوبرستيسيون. مثلا لا فيزيت دو فويون افوغل سيدي العرافي، لا فيزيت دو سانكتوير سيدي علي بوغالب، لا فيزيت دو مولاي دريس aussi quand Zineb a disparu. Ils ont décidé de visiter Moulay Idriss pour lui demander de l'aide, pour prier pour que Zineb revienne. Donc دائما عندنا هاد القضيه ديال لا سوبرستيسيون ديال الاضرحه اولياء الله الصالحين والسادات حاضره دون ليستوار. دونك il vaut mieux نكونوا موجدين ونوجدوا لي زارغومون ديالنا في الدار. لو بلان اللي نقدروا نخدموا به هذا لو سوجي يقدر يكون ان بلان سامبل، يقدر يكون ان بلان دياليكتيك، ممكن يكون ان بلان كونسيسيف. سا ديبون دو فو على حسب واش بغيتو تخدموا على اون سول تيز او لا دو تيز. علاش كنقول لكم هادشي؟ حيت كاينين دي زيليف اللي لو نيفو ديالهم في الفرنسي على قد الحال، لا بريباراسيون ديالهم حتى هي على قد الحال، كيديروا ليفور، كيديروا داكشي اللي عليهم، ولكن هادشي اللي عطا الله il ne peut pas faire plus que ça. ما يمكن لهمش يوجدوا بزاف ديال لي زارغومون او لا يحفظوا بزاف. دونك كنصحهم يخدموا غير بلو بلان سامبل ويخدموا بون سول تيز. دونك بور لا سوبرستيسيون، لا سول تيز اللي غادي تكون عندنا هي contre la superstition. Pourquoi on est contre la superstition? Parce que c'est archaïque. حيت معتقدات خاطئه نتيجه على التخلف ديال الناس، على الاميه، على الجهل. دونك هادو سي دي زارغومون اللي نقدروا نستعملوا. غادي نخدموا بالتيز وحده اللي غادي نكونوا فيها contre la superstition. غادي نوجد دافونس في الدار واحد 5 ولا 6 ديال لي زارغومون. نقدر نقول مثلا بلي لا superstition c'est des fausses croyances. Les gens qui croient aux saints, aux voyants et marabouts sont des
personnes illettrées, incultes, ignorantes. Donc هكذا غادي نقدر ندافع على l'opinion ديالي ونبين بلي la superstition c'est quelque chose de mauvais, شي حاجه اللي ما خصهاش تكون في la société, c'est illicite, شي حاجه اللي حرام, c'est contre notre religion, c'est à l'encontre de d'ailleurs de toutes les religions. راه حرام ماشي غير في الدين ديالنا، في كاع الديانات انك تامن بشي حاجه من غير الله. في الديانات الالهيه لي ريليجيون مونوتيست لا سوبرستيسيون راه حرام. دونك كاع هاد لي زانفورماسيون اللي كنعطيكم دابا سي دي زارغومون كو فو بوفي نوتي اي كو فو بوفي اوتيليزي في لا برودكسيون ايكريت ديالكم. غادي نعطيكم دابا ان تروازيام سوجي اللي هو ليكول كورانيك. فاش كنقولوا ليكول كورانيك هي المسيد. المسيد سي ليكول اللي كيمشي لها سيدي محمد باش يحفظ القران. فو كونيسي توس المسيد. اغلبيه ديال لي بيرسون اللي في لا جينيراسيون ديالي واللي صغر مني ما قراوش في المسيد. مالوغوزمون او اوروزمون اون سي با. المسيد عنده بزاف ديال لي زافونتاج وعنده بزاف ديال لي زانكونفينيون. سي ان سوجي اللي حاضر في لا بوات ا ميرفي كنهضروا عليه بزاف. اون فا بارلي دو ليتا دو مسيد، ليتا بيتو ديال المسيد، الحاله المزريه على لا فيولونس ديال الفقيه. اون فا ديكرير هذاك الفقيه اللي كيقري هذاك الاستاذ ديالهم، اون فا لو ديكرير، غادي نعطيو وصف ديالو، طريقه الشرح، طريقه باش كيقري، العنف اللي كيستخدم مع الوليدات. دونك هذاك لو سوجي ديال ليكول كورانيك كيتعاود لينا بزاف في لو رومان. دونك حتى هو كاين احتمال باش يتحط لينا في ليكزامان ريجيونال. سو كي امبورطون هو نكونوا موجدين لي زارغومون ديالنا بور لي دو تيز، لا تيز كي بور ليكول كورانيك et la thèse qui est contre les الناس اللي بغاو يخدموا بلو بلان سامبل. غادي توجدوا une seule thèse. soit vous êtes pour l'école coranique, soit vous êtes contre l'école coranique. يا اما غادي تدافعوا عليها يا اما غادي تقولوا غير لي زانكونفينيون، الحوايج الخايبه اللي فيها. لا دوزيام شوز سي لي جون اللي باغيين يخدموا مثلا بلو بلان اناليتيك. ممكن لكم تخدموا بان بلان اناليتيك en citant les avantages et les inconvénients، ماشي les causes et les conséquences حيت هذا ce n'est pas un phénomène. ممكن لكم تذكروا مثلا غير les avantages et les inconvénients ديال ليكول كورانيك، وهكذا غادي يكون عندكم دو تيز كتدافعوا عليهم. soit vous êtes pour soit vous êtes contre. والناس اللي كيخدموا بلو بلان سامبل راهم ils sont soit pour soit contre، عندهم تيز وحده. دونك الناس اللي كيخدموا بلو بلان سامبل غادي توجدوا لي زارغومون ديالكم اما ديال بور ليكول كورانيك اولا ديال كونتر ليكول كورانيك. اما الناس اللي بغاو يخدموها بلو بلان ديالكتيك اولا لو بلان كونسيسيف غادي توجدوا لي تيز بجوج، غادي توجدوا لي زارغومون بور اي لي زارغومون كونتر. فاش كنقول لكم لي زارغومون بور سيتادير لي زافونتاج، المزايا، لي بوين بوزيتيف ديال هذيك ليكول كورانيك، نقدروا نقولوا مثلا à l'école coranique on apprend la discipline, on apprend le Coran, on apprend la religion. C'est parmi les avantages. Parmi les inconvénients, on peut dire qu'à l'école coranique, mais qu'il y a de la diversité. Il n'y a pas de diversité dans les matières. Nous n'apprenons que le Coran. Le Coran. Et donc, ما عندناش les maths, ما عندناش les sciences, ما عندناش la philosophie, l'histoire géo. كاع هذوك المواد المهمة اللي كنقراو دابا في المدرسة ديالنا ديال اليوم، المدرسة ليكول موديرن. دونك هنا ce sont deux points importants. وجدوا les arguments ديالكم باش حتى الا كنتو غتخدموا بالبلان ديالكتيك ولا كونسيسيف يكونوا عندكم les thèses, la thèse adverse et la thèse qui est pour l'école coranique. ندوزو دابا لي جون اللي بغاو يخدموها بان بلان كومباراتيف. الناس اللي بغاو يخدموا بان بلان كومباراتيف حتى هما ممكن ليهم يقراو لي دو تيز، لا تيز كي بور لو مسيد اي لا تيز كي كونتر المسيد. يديروا بحال هكذا اون ايتود كومباراتيف انتر لي دو زيكول اون كومبارون لي ديفيرون بوين، فينا هما لي بوين بوزيتيف وفينا هما لي بوين نيجاتيف. ندوزو دابا لان اوتر سوجي اللي كاين في لا بوات ا ميرفي اللي هو لو سوجي دو لا فامي. فاش كنقول لو سوجي دو لا فامي جو سي كو سي جينيرال، ولكن نقدروا نخرجوا منه بزاف ديال لي برانش، بزاف ديال les sujets. On sait que dans la boîte à merveilles, la famille est très importante. La famille عندها واحد الدور مهم بزاف حيت كنهضروا على comment la famille est soudée، كيفاش la famille متحدة مع بعضياتها، كيفاش la maman صابرة avec le mari qui va voyager. كنهضروا على comment la famille marocaine s'organise في هذيك الوقيته à l'époque de la colonisation française، كيفاش عايشين في الدار، كيفاش كتكون l'ambiance ديالهم avec le père فاش كيدخل الدار. دونك هذا لو سوجي هذا داخلين فيه حتى لي تراديسيون ماروكان. ما خصناش نساو باللي c'est un roman qui s'inscrit dans la littérature maghrébine d'expression française. Et donc هذا الرومان هذا عنده واحد لو ميساج، عنده واحد الهدف.